أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، السعال والكحة لدى الأطفال بتسبب مشكلات كتيرة للأسرة والطفل. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية مع ريكلوبلكسيل لبوس ب2 جنيه ونص الشريط، هيريحك. تحياتنا. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، رجعنا لكم في فقرة جديدة من فقرات برنامج روشيتا على قناة شمس العالم الذهبية. السعال ومشكلاته، والسعال الجاف اللي بيسبب ضيق للأطفال، صعوبة في النوم، إرهاق عضلة القلب. ولدى الطفل طبعا بيكون مأساة بيعاني منها ولي الأمر والطفل ذاته، سواء كان طفل رضيع أو طفل في مراحل العمرية المختلفة. النهاردة معانا ريكتوبلكسيل لبوس آمن مذيب للبلغم، بيعالج السعال في خلال أسبوع، متميز جدا. كمان مش بس كده، كمان ثمنه رخيص. ريكتوبلكسيل لبوس سعر الشريط 5 أقماع ب2 جنيه ونص، وآمن جدا للأطفال من سن سنة وحتى سن 12 سنة. الريكتوبلكسيل كمان المادة بتاعته بتهدي السعال وبتعالج السعال، وكمان بتعمل إذابة للبلغم وسهولة في عملية التنفس. النهاردة بننصح أقماع ريكتوبلكسيل للأمهات لدى الأطفال الرضع والأطفال الكبار. ريكتوبلكسيل سحري وآمن في علاج السعال، سواء كان جاف أو سعال عادي. تحياتنا مع قناة شمس العالم الذهبية في برنامج الصيدلية التي في بيتك. تحياتنا.